الناس العشاقة، هانا الجديد أخويا عاوتاني، فقاصة 128 بيضة اللي كيبيعوها ب46,000 ريال، فيها ثمن مهوت، بياسة مليحة باقا جديدة، اللهم بارك، باقا ب l'emballage ديالها كيف ما غادي نشوفو معايا. الناس اللي باغا تفقس 128 بيضة، فيها جوج ديال البلاطوات، تقدر تخدم بلاطو واحد، تقدر تخدمهم بجوج، شي حاجة زوينة. ونسبة التفقيس الناس اللي جربوها راه تيشكروها، اللهم بارك. خليكم مع الفيديو. هنا الاخوان بقى السميطه ديال l'emballage ديالها جديدة، نسيوها قدامكم ان شاء الله، ونتمنى الله تيسير. هاد الفقاصه كنصحوا بها الناس المبتدئين والناس اللي ما عندهمش l'espace، حيت ساهله في الاستعمال ديالها وعملية، ونسبه التفقيس فيها اللهم بارك، خصوصا الا عرفتي لها les conditions باش كتخدم، خصوصا الا تعاملتي مع الرطوبة مزيان. كيف ما شفتوا فالبياسه ديالنا هي هذه، الله يبارك، كتجي مفصلة بالبياس ديالها كامل. هاد تجي مع هاد الباكيه ديال العلافات والشرابات والبيلو، دابا نديطاييهم حتى هما. المهم دابا غادي نقيوها من داك الكابلي ديالها، وغادي نشوفو معنا الخدمة ديالها ان شاء الله بالتفصيل، داكشي غيكون. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتجي معاها علافه. هاد العلافه والشرابه كنستعملوهم نهار الاول ملي كيخرج الكتكوت، ما كنخرجوش من الحضانة حتى كينشف. هذاك modificateur ديال الرطوبة، ومعاه واحد ال pelle الا بغيتي تقلب البيض، خلاص هي راه فيها البوله ديالها. كاينه ديك الرشاشه وديك ال ventouse الا بغيتي تخوي الماء دافي في الايامات الاخرى ان شاء الله. دابا غادي نديرو l'essai l'appareil ديالنا ونشوفوا طريقه الخدمة ديالها وطريقه الوضع ديال البيض، هي اللي اساسية، حيت بزاف ديال الناس ما كيعرفوش الطريقة باش ال position باش يحطوا البيض، فكيتعرم لهم البيض في واحد الجهة وتيخسر. بالنسبة للبلاطو التحتاني كنربطوه مع البلاطو الثاني، وهما بجوج كيتربطوا مع الطابلو ديال ال puissance. فكيف ما قلت لكم قبيلة، فالطريقه ديال البيض هي اللي كتحدد لك واش البيض غادي يتجمع واحد القنت ولا غادي يبقى بلاصتو مقاد. فديما البيضة كنشدو ديك الراس الغليظ ديالها كنحطوه من جهة الموتور ومن جهة البلاستيك، والراس المدبدب داك الرقيق تنحطوه من الجهة الاخرى. فكيف ما شفتوا معايا فكتخدم بال batterie وبالضو، يعني الناس اللي الا تحنسرتي شي نهار وتقطع الضو ولا شي حاجة تقدر تصوفي راسك. l'afficheur ديالها بهاد الطريقة، كاينه température باش كنقاد الحرارة، وكاينه تحت منها ديال ال modificateur هذاك ديال ال pelle باش نيساي البيض واش عندي خاسر ولا لا. وهنايا الا بغينا نخدمو ب les modes، ال mode اللي عاطينا mode ديال الدجاج، mode ديال البط، mode ديال الوز، انا كنفضل انها تخدم manuel باش انني كنتحكم في الحرارة والرطوبة اللي باغي انا. كيف ما شرحت لكم قبيلات، في الجهة الغليظة ديال البيضة كتكون من جهة الموتور. ضروري الاخوان نسيو ال rouleau، حيت شحال من واحد كيتقولب في ال rouleau. باش نسيو ال rouleau فيكفي اننا نضغطوا على البوطونه ديال الزائد، نبقاو موركين عليها حتى تيخوى داك السهم. ها هو البيض ديالنا كيتقلب. باش نزيد ناكد لكم، انا غندير واحد العلامة فوق من البيضة باش تبان لكم كتحرك هكا، تنتاكدوا 100% بلي ال rouleau ديالنا خدام وما خصناش نسمعوا فيه شي تقطيع ملي يكون محطوط فيه البيض، ونحاولوا ما امكن ما نعمروش عليه البيض بزاف. المهم الفقاصه ديالنا هي هذه خدامه en marche، اللي بغاها يتواصل معايا. والثمن راه كما قلت لكم مهوت بزاف، ناقصه حتى ل 400 درهم.